في بوكا اليوم معانا موضوع مختلف إلى حد ما، يمكن ما يهمش كل الناس، كون نحن بنتكلم عن شريحة معينة من الناس في المجتمع، لكن بالأخير هو أثره بيعم على كل المجتمع. بنتكلم اليوم في بوك عن الكادر الطبي أو الناس المسؤولين عن التعليم الطبي في اليمن. في اليمن في 5 كليات طبية تقريبا تؤدي مهمة التعليم الطبي، لكن مخرجات هذا التعليم على المستوى الشعبي فيها مشكلة حقيقية، لأنه زي ما نعرف أن الوضع في الصحي عندنا في اليمن تعبان جدا. اليوم عشان نناقش ذا الموضوع معنا ضيفة من متابعين دائما للبرنامج، الدكتورة أضواء المحمدي، وهي خريجة كلية الطب في جامعة تعز. أولا أهلا وسهلا يا أضواء. أهلا بك. نورتي. نحن وبنتكلم اليوم طبعا أنا ويان بنناقش كده على الخفيف، بما أن أنت طالبة طب أو بالأصح خريجة من كلية الطب، عن وضع التعليم الطبي من وجهة نظرك أنت كطالبة. أولا الكليات في اليمن إيش أخبار يعني؟ الكليات في اليمن على وجه الخصوص كلية الطب في اليمن أعتقد أنها على مستوى أقل من بقية الجامعات أو بقية الدول. اللي بتكلم عنه اللي هو كلية الطب في جامعة تعز، اللي هي طبعا من وجهة نظري هي أردع يعني أو أقل مستوى من بقية الجامعات. طب ايش السبب ان هي يعني تكون من ليش بالذات في تعز مثلا مش باقي المحافظات؟ ايش المقارنه بين كليات الطب اللي في تعز وفي باقي المحافظات؟ أو كيف حكمتي؟ هل هذا الحكم مبني على الحكم هي الجامعة تقريبا ماليش 12 سنة، يعني من 2099 2000 ما فيش خبرة متراكمة يعني. أيوة. يعني من قبل كذا كان ما فيش في تعز أساسا كلية طب؟ لا. طبعا بعد 12 سنة من وجهة نظري لما أجي أشوف إنه قرار إنشاء كلية طب في جامعة تعز كأنه كان قرار عفوي أو ما كانش مدروس إلى المدى البعيد، إنه إيش الحاجات اللي ممكن إحنا نبتدي فيها وبعدين نطور. فكان هو عدة أسباب أعتقد. هذا السبب الأول إنه ما كانش في مدروس لقدام. وفي قرارات بالنسبة لجامعات أخرى في اليمن برضه وكليات طب أخرى تفتح بنفس الطريقة، يعني تقريباً. قرار مثلا طب الحديدة متعثر له فترة أعتقد، مش أيوة. عارف بسبب إنه بالضبط. أيوة. ثاني حاجة إنه كمان الكلية عندنا تفتقر لأهم الأساسيات اللي ممكن واحد يدرس طب أو طالب طب يحتاجه. يعني ما عندناش المعامل المهيئة بدرجة ما، المشرحة ما فيش مشرحة في الكلية. الكوادر الطبية اللي يعني الدكاترة اللي درسونا هم يعني ما عندهمش القدرة الأكاديمية للتعليم أو لتوصيل المعلومة الصحيحة. كمان في مشكلة اللي هو المستشفيات وتطبيق في المستشفيات، والفرق بين المرحلة البيزك الأساسية والكلينيكال، في فرق كبير بينهم. طب لو خلينا بس قبل ما ندخل لموضوع الكلينيكال في المرحلة الأساسية اللي هي أول 3 سنين، أنتم في جامعة تعز كنتم تدرسوا أعتقد في كلية العلوم أو جلستم فترة ما عندكمش مبنى كأنه أو مكان؟ ولحد الآن هو مبنى العلوم، يعني كنا من قبل يدرسوا العلوم مع الطب. يعني من سنة 99 إلى الآن ما فيش مبنى للطب مستقل؟ هو نفس المبنى من البداية، بس بعد كذا نقلوا العلوم وصار المبنى. أنتم ورثتم المبنى وراثة يعني. أيوة. طيب، فهل بما أنه كان كلية علوم، هل في المرحلة الأساسية محتاجين لمعامل معينة أو إلى أماكن تطبيقية مش متوفرة زي معامل الهيستولوجي أو مثلا التشريح أو كذا؟ هو في معامل، معامل وتم التهيئة بس مش للدرجة المطلوبة. يعني فيها نقص، فيها كمان مسؤولين المعامل، في كمان اللي هو مشكلة الكهرباء والحاجات دي. أيوة طبعا. كل ذي تأثر بالمعامل. يعني هو كان فقط إنه افتتاح كلية طب في تعز كان مجرد سد فراغ أو ملء فراغ، أو إنه مثلا إنه عشان يقللوا من الحمل الواقع على محافظات أخرى، مثلا إنه بدل ما ممكن يعني ممكن في ناس بتشوفه من وجهة نظر ثانية، اللي هو كلية طب جامعة تعز في منه استفادة مثلا للطالبات اللي نفسهم يدخلوا طب، بالذات الفيميلز يعني البنات، ومش قادرين إنهم يطلعوا برا، يعني صنعاء أو عدن أو خارج اليمن. خصوصا تعز يحتصل فيه البنات على معدلات عالية مثلا. أيوة. فهنا تعتبر حل لمشكلة. مع انه فكره وجود كليه طب المفروض تكون مؤسسه يعني ضخمه وفيها مستشفيات تابعه لها، لأن في الاخر هذا بيؤدي الى ناتج، المخرجات في الاخر لازم تكون كويسه. يعني طب ايوه، يعني قبل ما نتكلم عن المخرجات، لو تكلمنا برضو عن التعليم اللي هو بعد المرحله الاولى، انه خلاص الواحد كيف تقضوها 3 سنين الاولى، اول شيء اذا كان ما فيش معامل بشكل مضبوط، الدراسه تكون نظري يعني زي هنا.
تقريبا. كتب تقريبا. وكذا وما نشوفش الحاجات بشكل أيوة. مباشر. ممكن نشوف بس مش للدرجة المطلوبة، أو يبقى في بالذات كمان الآن صار تزايد في عدد الطلاب، فما فيش المساحة الكافية إنك تاخذ وقتك مثلا في معامل مثلا زي الهيستولوجي الباثولوجي، ما فيش الوقت اللي أنت ممكن تسترسل فيه أو إنه تاخذ المعلومة بالشكل الصحيح. أو طيب أضواء المعلومة اللي في الكتاب نفسه، الكتاب الجامعي اللي هو في المنهج حق الطب، هل هو يكفي إنه يخرج في الآخر طبيب قادر على إنه يكون يعني يشخص على الأقل مرض بشكل صحيح؟ المعلومات اللي أنتم تاخذوها من كتاب الطب نفسه هل هي كويسة أو يعني ابديتد مثلا دائما انه في هي تحديثات؟ كويسة لدرجة ما، بس مش يعني ما يقدرش واحد يعتمد عليها 100% يعني 100%. فلازم انه يكون في updating زي ما قال يعني تبحثوا لوسائل اخرى ومصادر اخرى بحيث ان انتم تطوروا انفسكم. ومفروض بعدين كمان لو جينا على مساله البحث انه كيف الشخص يطور نفسه وادواته التعليميه، طبعا في مشكله النت والكهرباء، وبالتالي الطلبه برضه يعانوا جدا من الموضوع ده اكيد. طب نحن قبل ما نكمل، مش خلصنا من الجزء الاكاديمي، قبل ما ندخل على الجزء الكلينيكي نحن بنشوف فيديو. بنروح نشوف فيديو لجامعه في فلوريدا في امريكا اسمها UCF ميديكال كوليدج. بنشوف فيها اضواء بس كيف الناس عايشين هناك الاجواء بس ما تتحسريش يعني. ونشوف المقارنه بعدين. خلينا نروح نشوف ده الفيديو ونرجع. The UCF College of Medicine is in its new home, a $65 million four-story building on the Health Sciences campus in Lake Nona, south of Orlando. It's the first standalone medical school to open in this country in 30 years, and the latest technology is clearly in evidence. See one of the major valves of his heart, that little thin structure. The basic lecture halls are equipped with fiber optics and high-definition TV, so students can easily see such lessons as live views of the beating hearts in volunteer model patients. While the medical library has some books, about 90% of their holdings are e-books or e-journals, accessible 24/7 from any place and in the latest, most up-to-date versions. The Clinical Skills Center, modeled on real doctors' offices and hospitals, uses avatars, volunteer mock patients, and sophisticated medical mannequins to let the student doctors practice their skills safely. Each exam room is monitored, so faculty and students alike can review every aspect of their clinical performance. In the 5,300 square foot microscopy lab, up to 120 students at a time will be able to see the same microscopic images to learn how to identify and compare normal and abnormal tissues. Besides the high-definition screens and virtual slides, 10 students at a time will be able to use a single microscope to see actual slides. Perhaps the most obvious break with tradition comes in the anatomy lab, usually found in mid-school basements. It was generally a very dark place with poor ventilation, and our first patients who had given their lives so that we might learn and take that lesson and help others were in a very unpleasant environment, and we'd be working there until 2 or 3 in the morning. And honestly, it was scary and it felt like the underworld. And it's really, in my view, not a good way for medical students to have their first experience. So we wanted to change that. So our anatomy lab is on the top floor, a beautiful sunset out the window every night, and it's well ventilated, and it's really just a beautiful facility, worthy of the dignity of those patients who gave their lives for this lesson. The UCF Medical School is now one of only 3 in the state approved to directly receive willed bodies for research and education. This is great news for people in Central Florida, because I've been getting calls since I've been here saying, when can I donate my body, my remains, to the University of Central Florida? So starting around September, we will be set up for that particular process, which means if somebody passes away in Central Florida who's willed their body to our location, we'll be able to handle receiving those remains, and those remains would obviously be used in our teaching and research programs. Students no longer have to gather around a single table, the way the media did on a recent tour, to see an anatomy demonstration. High-definition cameras send live images throughout the room and building. This is technology which is a first in the state of Florida.
يعني زي ما شفتم في الفيديو، انا طبعا تمنيت الزمن يرجع لورايا ويقام وما ادخلش كليه الطب عشان بس الشغلات اللي شفتها. اضواء، يمكن انت يعني شايفه انه الوضع احيانا تتحسروا على شغلات خرافيه او في أكيد. دول ثانيه وكذا يعني. طب أكيد. أضواء، متى تبدأوا تنزلوا يعني خلصنا طبعا احنا المجال الأكاديمي، الآن المجال العملي أو التطبيقي، متى تبدأوا تنزلوا تطبقوا في مستشفيات؟ وهل في مستشفيات فعلا في الجامعة مخصصة لتطبيق الطلبة يطبقوا فيها؟ بالنسبة للمستشفيات، ما فيش مستشفيات تابعة للجامعة، هي مستشفيات حكومية تم إدراجها مؤخرا إلى مستشفيات تعليمية. وهنا كمان المشكلة الأساسية، إحنا متى ننزل في سنة رابعة، وفي نزول قبل سنة ثانية وثالثة، بس ما يكونش اللي هو الأساسي، يعني نبدأ مش ننزل. بشكل يومي، يكون في زي أيوة. حاجات اللي معينه هو لازم تسووها وكذا. أيوة، يعني من سنة رابعة نبدأ ننزل على المستشفى، ويبقى في شوية محاضرات في الجامعة، بس يبقى الموضوع الأساسي كله في المستشفى والتطبيق في المستشفى. طب بما انه زمان او كان في حديث سابق معي قلت لي انه بما انهم هم ادرجوا المستشفيات يعني اصبحت تعليميه مؤخرا، يحصل احيانا في مشكله بالتنسيق بين الجامعه والمستشفى، لدرجه انكم احيانا تطردوا بالضبط. يعني من المستشفى. بالضبط. صار انه اعتقد انه في سوء فهم او مس كوميونيكيشن بين الاداره المستشفى، اداره المستشفى والجامعه. يعني يبقى انه الطالب ممكن يروح على المستشفى ويطرد بكل بساطه من اي دكتور، لانه يا اما انه مش متعاقد او لانه ما صرفتش له المستحقات الفلانيه. احنا كمان واجهنا نفس المشكله في البكالوريوس، اختبارنا تأجل تقريبا 3 مرات بسبب نفس المشكلة انه ما صرفتش المستحقات، وصار تأجيل للاختبار 3 مرات تقريبا. فهنا الجاب بينهم اللي عاملة المشكلة، يعني كل واحد شايف يعني ما يمشوا الموضوع اللي هو عشان نطور التعليم. طيب في الآخر يعني هذه منظومة كاملة، أنت تشوفي مخرجات المنظومة هذه كطلبة كدكاترة للمستقبل في اليمن، يعني هل هم مؤهلين التأهيل اللازم؟ هل مش أقول الفشل اللي نشوفه حاليا في المستوى الطبي في اليمن، ولكن انه يتحملوا هذا الفشل جزء من الاطباء اللي اوريدي درسوا بالخارج ايضا، لانه حاليا الجيل اللي مسيطر على بلاش نقول السوق كلمة هناك فشل لأنه فشل يعني كلمة قاسية، ولكن نقول يعني إنه قصور. في قصور بالضبط. هل هذا بسبب المنظومة الطبية الكاملة في اليمن؟ تقريبا هو يعني بيكون من عدة محاور، يعني كل الناس مشتركة بالقصور. بإخراج هذا الطالب اللي غير قادر على انه يمارس المهنه مثلا، ولا لا، لأي مش حد؟ غير قادر، لا ما اقدرش اقول غير قادر، لانه في ناس خرجوا من الجامعة متميزين ومتفوقين واثبتوا نفسهم، مش بس في اليمن، حتى خارج اليمن. بس هذا يعتمد على جهدهم الشخصي، انت قصدك انه الشخص ممكن يصبح يعني دكتور الان لو ناجح؟ قسمنا المشاكل ممكن انه يعني على الحكومة جانب، وعلى الشخص نفسه جانب، وعلى الجامعة جانب. وعلى الجامعة جانب. ايوه، فيعني في طلاب متميزين، وهم زي ما قال محمد انه هم اللي اثبتوا نفسهم، او هم اللي حاولوا انهم يطوروا من نفسهم اكثر، يعني ما كانش اعتمادهم كليا على الدكاتره اللي درسوهم او على الجامعه، بس هم افراد في الاخر، مش يعني مش القاعده الاساسيه تقريبا. يعني اوفر اول بالاخير الناتج النهائي يكون في شويه مميزين، وفي جزء كبير يخرج يعمل مشكله فعلا في السوق يبقى زياده عدد فقط، يعني يبقى زياده عدد اللي حيتميز بعد كذا بيكونوا طب قلة. احنا باقي عندنا بس دقيقه على السريع يا أضواء، بعد ما ابنى كل اللي يدرسوا طب وكل الاطباء يعني هل في بادره للحل؟ هل يغلقوا كل الكليات ونجلس على كليه واحده في صنعاء، ولا او ايش نعمل؟ نفسك انت ايش الحلول اللي تتمنى ان هي تكون موجوده على الاقل الاجيال اللي بعدك يعني؟ هو ما يغلقوهاش بقدر انه لا، يحاولوا انهم يحلوا المشاكل جذريا مش سطحيا، يعني احنا الان بيحاولوا انهم بس يعملوا حلول سطحيه وتسكيت للطالب، او لكن لا، مفروض انهم يجلسوا ويفكروا صح انه كيف احنا الديفكت المعين في الاماكن المعينه كيف نصلحها ونطور من منظومه التعليم. يعني لازم ان احنا على الاقل نرتقي مش للمستوى زي برا، تقريبا انه نكون على قدر ما نقدر نواجه لما نطلع بعدين برا، انه لا تخرجت من الجامعه الفلانيه، لانه بعد كذا لما الطبيب يخرج ما يقولوش انه لا يعني ارحموه انه هو خرج من جامعه من اليمن، او متعلق بصحه الناس، ما فيش أيوة. لعب يعني في الموضوع. فهو كذا بعدين ياثر على المجتمع السلبي، انه كيف طبيب زي كذا ممكن يعالج
الأمراض. ويظل الديفكت دائما اللي هو الإدارة والمشكلة الدولة. حلقات لا تنتهي. اوكي، نحن يا أضواء نشكرك اليوم، انت نورتينا وتكلمنا كده بشكل يعني خفيف عن موضوع الصحة. اتمنى لك كمان النجاح في مستقبلك كطبيبة. شكرا أضواء. اوكي، خلينا نروح الآن نشوف الفقرة اللي بعدها ايش فيها.